بعمل يا ألفت؟ ما بعرف. الله لا يحرمني منك يا ألفت الغالية. وانت كون بأمان الله يا مراد الغالي، لا تحمل همي. ولك اجينا بعاصفة ومنروح بعاصفة كمان، ما منهدى غير بالقبر. Halil İbrahim, Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına. دخيله الله، قبل دعواتي، ما رح ياخد روحي عن طريق المرض، رح ياخده على ايدك يا ظالم. ولا انا دمي رح يفطسك. جواد، شو عم يقول هاد يا عماد؟ عم يتوسل مشان ما اقتله. شو توسل ولا؟ أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.